بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأكارم، أيها السادة الأفاضل والسيدات الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا بكم، مرحبا بالجميع. أنا ألقاكم بعد مدة مديدة طويلة عبر الفيديو، وسوف يكون إن شاء الله هذا اللقاء مفيدا نافعا مجديا لي ولكم. ففي هذا اللقاء سوف نتحدث عن هذا الكتاب، الأدب العربي بين عرض ونقد، للشيخ محمد الرابع الحسني الندوي حفظه الله ورعاه، رئيس دار العلوم لندوة العلماء بلخنو. وسأقدم التعريف لهذا الكتاب لغير الندويين خاصة، لأن الندويين يعلمون ما في هذا الكتاب من فوائد ومنافع والدرر واللآلي القيمة الثمينة المدفونة في أرض هذا الكتاب، فهم يدرسون دراسة عميقة مجدية هذا الكتاب، وكم منهم قرأوا هذا الكتاب على مؤلفه ومصنفه، فهم أدرى بما فيه من المنافع والفوائد. أنا أريد أن أقدم تعريفا لهذا الكتاب أمام غير الندويين، كي يتعرفوا على ما فيه من الفوائد والمنافع. الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي كان يلقي محاضرات لما كان أستاذا للأدب العربي في دار العلوم لندوة العلماء. كان يلقي محاضرات قيمة موجزة جامعة على تاريخ الأدب العربي والنقد، وكانت هذه المحاضرات موجزة وجامعة، ويستفيد منها الطلاب استفادة تامة. كان الشيخ يعد مذكرة له ويلقي المحاضرات حسب تلك المذكرة، فلما أتم شيخنا تلك المذكرة أراد أن يخرجها ككتاب مستقل كي يستفيد منه الطلاب استفادة تامة، وينتفع بهذا الكتاب انتفاعا مجديا. فأخرج هذا الكتاب، وقبل أن ندخل في هذا الكتاب أريد أن أخبركم بما يدور في ذهني وبما أحس تجاه هذا الكتاب وبما يعجبني من هذا الكتاب كثيرا. لما كنت طالبا مبتدئا في الأدب العربي، كنت أريد أن يصفر لي أستاذي أحد الأساتذة أو أحد الكتب التي أقرأها، كنت أريد أن يصفر لي أحد صورة كاملة على تاريخ الأدب العربي وطريقة النقد والقطع الأدبية السامية الراقية التي نجدها في تاريخ الأدب العربي. كنت أريد أن أتعرف على هذه الأشياء وأجد هذه الأمور في كتاب واحد أو في محاضرة واحد أو في صورة واحدة. ما كنت أريد أن يصدر لي أحد صورا متنوعة متعددة على موضوع واحد، على الأدب العربي. كنت أريد أن يصدر لي أحد صورة واحدة كي أكون على علم تام بتاريخ الأدب العربي وطريقة النقد والقطع الأدبية السامية الراقية. فعثرت على هذا الكتاب، وكان الكتاب شاملا، وكان الكتاب داخلا في المنهج التعليمي لمدرستنا. فدرست هذا الكتاب دراسة عميقة ودراسة مجدية، وانتفعت من هذا الكتاب انتفاعا بالغا. فوجدت في هذا الكتاب أن الأستاذ الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي بين لنا تاريخ الأدب العربي، فقسم في 4 أقسام. يعني بدأ في بيان الأدب الجاهلي، العصر الجاهلي، ثم في بيان العصر الإسلامي الأول، ثم في عهد
الحضارة والمدنية، ثم في يعني هو العصر العباسي، ثم في بيان العصر الحديث. وبدأ الشيخ محمد الرابع الحسني في هذا الكتاب ببيان الأدب، كلمة الأدب، وما ينطبق عليه المعاني وتاريخ هذه الكلمة، ثم في بيان العصر الجاهلي، فصور لنا صورة كاملة للأدب الجاهلي، وأتى بأشعار قيمة راقية ومتداولة لدى الأدباء من هذا العصر. يعني الله سبحانه وتعالى منح شيخنا الذوق السليم، فأعمل شيخنا ذوقه السليم وأتى حسب ذوقه بأقوى الأشعار، بأقوى الأبيات، من معلقة امرئ القيس، من معلقة عش بن ميمون، من معلقة عنترة بن شداد العبسي. يعني انتخب أقوى الأشعار وأقوى المنظومات من هذا العهد ومن كل العهود. هو اختار للعصر الحديث يعني أقوى المكتوبات للكتاب والصحفيين والأدباء. فمثلا لما أراد أن يأتي بمثال للوصف الجميل في الأدب الجاهلي، أتى بأبيات لامرئ القيس هو يصف فيها الليل، فهو يقول: وليل كموج البحر أرخى سدوله، وليل كموج البحر أرخى سدوله، علي بأنواع الهموم ليبتلي. فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي: ألا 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 أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثلي. هذا الوصف الجميل الرائع الإبداعي الذي وصف به امرؤ القيس الليل أتى به شيخنا. وكذلك لما أراد أن يأتي بمثال لأدب الصعاليك، لشعر الصعاليك، فأتى بأبيات لعروة بن البرد، الأبيات التي أعمل فيها عروة بن الورد طبيعته التي فطر عليها، كان من الصعاليك، فهو يقول لإخوانه: أقيموا بني أمي صدور مطيكم فإني إلى قوم سواكم لأميل، وليدونكم أهلون سيد عملسوا وأرقط زهلول وعرفاء جيئل، ولي 3 أصحاب فؤاد مشيع وأبيض إصليت وصفراء عيطل. هذه الأبيات التي تجلى منها الطبيعة الأصلية دون التصنع والتكلف، تجلت من هذه الأبيات الطبيعة الأصلية التي فطر عليها الإنسان. فكذلك لما أراد الشيخ محمد الرابع الحسني أن يبين لنا العصر الإسلامي، أتى بمكتوبات عبد الحميد بن يحيى الكاتب، المكتوبات الراقية التي نالت شهرة وطبق صيتها العالم، جزيرة العرب، العالم كله. فلما بين لنا العصر الإسلامي وضح لنا أن شمس الإسلام طلعت على سماء جزيرة العرب، وبهرت هذه الشمس عيون الشعب كلهم، عيون الأدباء، عيون الشعراء، عيون المثقفين، عيون الرجال والنساء والأطفال. أثر الإسلام في نفوس الشعب، وأثر القرآن الكريم في الأدب العربي، فازدهر النثر كما كان يزدهر النظم في الأدب في العصر الجاهلي، ازدهر في هذا العصر النثر أيضا مع النظم. ثم بدأ الشيخ محمد الرابع الحسني الندبي في بيان عصر الحضارة والمدنية، وهو العصر العباسي، فبين لنا أن النثر أيضا ازدهر في هذا العصر،
وأتى ببيان أبي عثمان عمرو بن البحر الجاحظ، وببيان عبد الله بن المقفع وابن العميد والقاضي فاضل والصاحب ابن عباد وكذا وكذا وكذا. ثم بدأ في بيان العصر الحديث، وأتى ببيان الصحفيين والأدباء المشهورين، منهم الدكتور أحمد أمين والدكتور طه حسين الأديب البارع، وكذلك السيد جمال الدين الأفغاني والشيخ محمد عبده. فهكذا هذا الكتاب جامعا بين تاريخ الأدب العربي وبين نقد القطاعات الأدبية، وبين القطع الأدبية السامية الراقية التي هي أقوى القطع الأدبية، ونالت شهرة ونالت قبولا لدى الأدباء وأهل اللغة. فهذا الكتاب جامع شامل وموجز أيضا، وأنا أحس أن طالبا مبتدئا يجب عليه أن يدرس هذا الكتاب أولا، وإذا أراد التفصيل والإطناب والإسهاب في هذا الموضوع يجب عليه أن يدرس الكتاب للشيخ أحمد حسن الزيات، اسمه تاريخ الأدب العربي، ففيه يعني شيء من التفصيل على تاريخ الأدب العربي. أكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.